ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ الفيديو بتاع النهاردة هنكمل مع بعض جينكنز فايل الجزء التاني. البروجكت اللي هنشتغل عليه النهاردة هو نفس البروجكت اللي استخدمناه في الفيديو بتاع ديف اوبس بايبلاين. عندنا هنا لارافيل اب وده اللي جواه الابليكيشن، جينكنز دايركتوري ده اللي جواه جينكنز فايل، تيرافورم ده اللي هيبني لنا الاي سي 2 اللي هنشتغل عليها النهارده. اللي ما شافش الفيديو بتاع الديف اوبس بايبلاين يا ريت يشوفه الاول عشان يعرف ايه اللي احنا عملناه قبل ما يكمل الفيديو ده. هتلاقوا اللينك بتاعه في الديسكريبشن. طيب احنا هنعمل ايه في الفيديو بتاع النهارده؟ اول حاجه هنروح نبني EC2 على AWS بتيرافورم. تاني حاجه هننزل عليها جينكنز وباقي التولز اللي هنحتاجها باستخدام السكريبت اللي احنا عملناه قبل كده. هنعمل جينكنز فايل اللي هيعمل لنا بيلد وبوش للدوكر فايل، وبعدين يعمل ران للانسبل بلاي بوك اللي هيشغل لنا البروجكت على نفس الاي سي 2 اللي احنا شغالين عليها. معظم الحاجات دي احنا عملناها قبل كده، بس كل مره هزود معلومه جديده في التول اللي احنا بنستخدمها. فحتى لو انت عارف جينكنز وانسبل ودوكر وتيرافورم، تاكد ان في حاجه جديده هتتقال، فخليكم معايا للاخر. اول حاجه هنعملها هندخل جوه تيرافورم دايركتوري ونعمل تيرافورم انت، وبعدين نعمل تيرافورم ابلاي. تمام كده تيرافورم عمل لنا كرييت ل EC2 على AWS، ونزل لنا الكي بير اللي احنا هنستخدمه، وده البابليك اي بي اللي هنكونكت بيه. هروح دلوقتي اكونكت على الماشين SSH. هعمل كرييت لسكريبت فايل اللي هينزل لنا جينكنز وباقي الحاجات اللي احنا محتاجينها. هديله executable permission وهعمل له run. هبوز هنا عشان هياخد وقت ونرجع نكمل اول ما يخلص. هو دلوقتي خلص installation. تعالوا ناكسس جينكنز. هكمل سيت اب جينكنز عادي خالص. هنحتاج نعمل اد للكريدنشالز بتاع الدوكر وجيت هاب زي ما عملنا في الفيديو اللي فات. ما ننساش ان انا في الدوكر هاب بدل ما بستخدم الباسورد بستخدم التوكن، وشفنا المرة اللي فاتت في الفيديو اللي فات بنجيب التوكن منين. تمام دلوقتي جينكنز جاهز عشان نقدر نعمل كرييت للبايبلاين. هاجي هنا اقول له نيو ايتم، هديله اسم واختار بايبلاين. هاجي هنا برضو اختار بايبلاين. قبل ما نختار انه يعمل رن للجينكنز فايل من جيت هاب، خلينا الاول نكتبه هنا ونشرحه وبعد كده نكمل. المرة اللي فاتت اتكلمنا عن دوكر هاب كريدنشالز وازاي نعمل لها اد في جينكنز ونعمل environment variable ونعمل ران للبلاي بوك بتاع الدوكر فايل. فخلينا نضيف نفس الكلام وبعدين نشوف هنعمل ايه جديد في الفايل ده. قلنا هنا انا بكريت بايبلاين وهيرن البايبلاين ده على اي ايجنت، ودي الانفايرمنت فاريبل اللي احنا عملناها وسميناها الدوكر هاب كريدنشالز عشان يقرا الكريدنشالز بتاع الدوكر هاب، وده الكوماند اللي استخدمناه عشان يعمل لوجن على الدوكر هاب.
وبعدين تاني ستيج قلنا له يعمل ران للانسبل بلاي بوك اللي عندنا بتاع الدوكر فايل. الستيج التالتة المفروض انها تران الدوكر كومبوز. فتعالوا نشوف كده الدوكر كومبوز والدوكر كومبوز بلاي بوك في البروجكت كان فيه ايه. ده كان الدوكر كومبوز اللي بيعمل لنا ران لثلاثة سيرفيسز، الداتابيز و PHP Apache و PHP MyAdmin. والبلاي بوك المفروض ان هو بيعمل الاول دوكر كومبوز داون عشان يتاكد ان مفيش حاجه راننج، وبعدين يعمل ريموف لكل الايمجز القديمه لو موجوده، ولو مش موجوده طبعا يعمل اجنور ويكمل، وبعد كده يعمل ران للدوكر كومبوز، يعمل دوكر كومبوز اب. طيب احنا المره اللي فاتت اضطرينا نعمل خطوه بعد ما بنعمل دوكر كومبوز اب، اضطرينا ندخل جوه الكونتينر بتاع الاباتشي عشان نرن كوماند كومبوزر ابديت. طيب المره دي عايزين نأوتوميت الموضوع ده. انا مش عايز كل مره بعد ما رن ادخل على الكونتينر وبعدين اعمل كومبوزر ابديت، عايزه هو يعمل كومبوزر ابديت. طيب احنا المره اللي فاتت عملنا رن انهي كوماند؟ عملنا دوكر اكزيك داش اي تي وبعدين اسم الكونتينر وبعدين باش، ده عشان ادخل على الكونتينر، وبعدين عملنا رن لكومبوزر ابديت. انا عشان اخلي دوكر يرن الكوماند على طول هقول له داش سي اللي هي كوماند، وبعدين اكتب الكوماند بتاعي هنا كومبوزر ابديت. بس برضو هنا عندي مشكله، داش اي تي انا هشيل التي دي. طيب هو يعني ايه اصلا داش اي تي؟ داش اي تي يعني انتراكتيف تي تي واي. اتكلمنا قبل كده على الموضوع النون انتراكتيف، فعشان ارن الكوماند يدخل هو جوه الكونتينر ويران كومبوزر ابديت من غير ما يطلب مني اكشن او يقفل لي التيرمينال، هضطر اشيل التي تي واي. فهيبقى الكوماند دوكر اكزيك داش اي وبعدين اسم الكونتينر داش سي كوماند وبعدين كومبوزر ابديت. تعالوا نرجع لجينكنز فايل ونشوف هنكتب الستيج الاخيره دي ازاي. هسمي الستيج دي run docker compose. احنا عايزينه يدخل جوه DevOps pipeline وبعدين laravel app، وبرضو هنا laravel app، وبعدين يرن ansible playbook. اسم البلايبوك عندنا اسمه playbook dash decompose. تعالوا نتأكد كده playbook dash decompose. تمام. تعالوا نراجع كده. اول ستيج هيعمل دوكر لوجن، تاني ستيج هيدخل على DevOps هنا DevOps pipeline وبعدين laravel app وبعدين يرن اول playbook اللي هو playbook.yaml، وبعد كده الستيج الأخيرة يعمل run decompose playbook. طيب ده نفس الكلام اللي موجود على الفايل اللي موجود على GitHub هنا. لو جينا هنا كده على البروجكت هنلاقي الفايل ده مكتوب فيه نفس الكلام. عايزين بس نعدل هنا laravel app وبعد كده نختار انه يرن جينكنز فايل من الجيت هاب. هاجي هنا اقول له get وناخد اللينك بتاع الريبوزيتوري وبعدين نعمل add للcredentials والبرانش اللي عندنا نتأكد اسمه ايه. انا عندي هنا اسمه main، والباث بتاع جينكنز فايل موجود جوه DevOps pipeline
وبعدين جينكنز، ده مكان الجينكنز فايل. تعالوا نعمل سيف ونجرب نعمل اول بيلد ونشوف هيعمل ايه. طيب هو عمل فيل، تعالوا نشوف هو عمل فيل ليه. تقريبا انا كاتب حاجة غلط. ديف اوبس كانت مكتوبة غلط، الاو كابيتال. تعالوا نرجع نعدلها هنا. ونعمل ران تاني. تمام، هو كده لقى الريبوزيتوري. اول ستيج هيجي يعمل دوكر لوجن، عمل دوكر لوجن. هيران هنا البلاي بوك بتاع الدوكر فايل اللي هيعمل لنا بيلد الايمج ويعمل لها بوش على الدوكر هاب. تمام، هو كده عمل لنا بوش. لو جينا هنا على الدوكر هاب على الايمج وعملنا ريفرش، هنلاقي الايمج اتعمل لها بوش من ثواني. ودلوقتي هو بيرن البلاي بوك بتاع الدوكر كومبوز. تمام كده، تمام، عمل رن. ولو جينا هنا خدنا الاي بي ودخلنا على بورت 4000، ده ال PHP my admin. ولو دخلنا على بورت 5000 هنلاقي البروجكت بتاعنا شغال. فهو كده دخل وعمل رن للكمبوزر ابديت. لو فاكرين كان بيجي هنا ايرور مسج وبلانك بيج. ده كده كان الفيديو بتاع النهاردة. استنوني في جينكنز الجزء الثالث، هنتعلم ازاي نعمل اد لل AWS credentials على جينكنز ونخليه يعمل لنا كلاستر على AWS. يا ريت يكون الفيديو عجبكم. شكرا جدا، مع السلامة.